شهوة اليوم بشكوت تونسي، راهو جيني يهبل يتقرمش كيما نحبه بالضبط. فيسع فيسع عملته باش شربته مع قهوتي العشية وبليش ماكينة. نستحقوا كعبتين عظم بحرارة الغرفة، زدت عليهم 90 جرام سكر، شوية ملح، 100 مليلتر زيت نباتي، واحدة سكر فانيليا. نركضهم مليح مليح حتى يذوب السكر. حطيت 50 جرام نشا، غربلته، نشا هو اللي باش يخلي البسكوي يتقرمش، وزدت 300 جرام فرينة وواحدة خميرة جاتو. الفرينة راني زدتها بشوية بشوية ونخلط في كل مرة، نجموا تستحقوا أكثر. المهم يلزمكم تتحصلوا على العجينة تبدا كيما هكا طرية. خليت العجينة ترتاح شوية وبعد حاولت نخدمها كيما هكا بال poche à douille، لكن الطريقة راهي صعيبة ويلزمها برشا effort. هذاك علاش بدلت، عملتهم des boudins، جرحتهم شوية بالفرشيطه وقصيتهم بطريقة متساويه. و les boudins حاولوا عملوهم حتى جويدين اكثر من هكا على خاطر باش يتنفجوا من بعد في ال four. ال four سخنته على 180 درجه ومن بعد حطيت البسكوي وهبطته ل 160 درجه، وراهو البسكوي هذا.